صباح السعادة وإن شاء الله اللي جاي أحلى وأجمل. فيلم الكيف كنت بحبه أوي زمان، كان بالنسبة لي فيلم كوميدي، دلوقتي بقى فيلم نكد ودراما. يعني كنت لسه يوم الجمعة كده بقلب ساعة ما صحيت الصبح، كالعادة طبعا احنا بنصحى الصبح بدري يوم الجمعة بلا سبب عشان نتنكد. فلقيت فيلم الكيف، فجيت في المشهد اللي هو كانوا قاعدين في البلكونه، يحيى الفخراني ومحمود عبد العزيز بيقولوا انت اللي ضيعت عمرك باين في العلم ومش عارف ايه، واحنا في زمن تفتيح المخ وزمن الشهادات ولا. حسيت ان الاستاذ محمود عبد العزيز الله يرحمه قاعد بيكلمني لدرجه ان انا وانا بتفرج على الفيلم بصيت في الارض. يعني ايه ان هو يحيى الفخراني في الفيلم دكتور وانا راجل الحمد لله يعني دكتور. فحسيت استاذ محمود عبد العزيز بيكلمني انا، فيعني حسيت اني خزيان من نفسي. وابتديت احس كأن اللي قاعد قدامي ده مغني مهرجانات ولا لعيب كورة ولا ممثل، ولا حد من الانفلونسرز اللي بيقدموا كلام فارغ على الانترنت وبيقول لي انت اللي ضيعت نفسك في العلم ويد اتنين الف واحنا في عصر تفتيح المخ ومش عارف ايه. فسبحان الله الفيلم ده كان عالمي، كان سابق عصره، يعني تحس استاذ محمود ابو زيد وابطال الفيلم وكانوا عارفين ان احنا هنعيش في فيلم الكيف، احنا دلوقتي عايشين في فيلم الكيف. يعني اما محمود الاستاذ يحيى الفخراني ركب التاكسي فبيقول البيلي بيلي بقى، كان في مغني بينعر كده اللي هو اسمه طوفى القياط. فحسيت بالظبط ان دي اغاني المهرجانات دلوقتي، بيقول له هو ده مغني، هي دي اغنية. ف يعني الواحد بجد حاسس انه عايش في فيلم الكيف، وفيلم الكيف اللي كان زمان بيضحكني دلوقتي بقى بينكد عليا، فهبطل اتفرج عليه خلاص لان انا عايشه في الحقيقة وفي ناس غيري تانية عايشاه. ربنا يا رب يفرجها على الجميع، يا رب ربنا يفرجها على الجميع، وان شاء الله اللي جاي احلى واجمل يعني. صباح السعادة.